السلام عليكم الإخوان. في هذه الحلقة جديدة من ليميسيون ديال خدمتي. في هذه الحلقة غادي ندوي شوية على ان ميتيي اللي عليه بزاف ديال التساؤلات، واللي كاين اللي عارفو غير من بعيد وما زعمش يدخل ليه اكسيتيرا، اللي هو لي سونتر دابيل او مراكز الاتصال. اول حاجة، شنو هو مركز الاتصال ولا شنو هو سونتر دابيل؟ سونتر دابيل هو كتكون واحد الشركة فرنساوية بلجيكية كندية اكسيتيرا، كتشد واحد لابارتي من الخدمة ديالها. مثلا انا شركة مثلا كيعيط ليا الكليان كيدوموندي دوفي، كنصيفط ليه اكسبير مثلا، كيجيني داك الاكسبير كذا اكسيتيرا. دونك انا مثلا كنشد غير ديك لابارتي الاولى من لا جيستيون ديالي ديال فاش كيعيط ليا الكليان وكيبغي دوفي، وكنعطيها لواحد السونتر دابيل في المغرب ولا في تونس ولا في الجزائر ولا في شي بلاصه كيتكلفوا ليا بها، باسكو سا مو كوت موان شير. حيت انا بس ما نحط واحد قاوري غيطيح ليا 3 المليون في الشهر، هذا غير صالير ديالو باش يدير ليا ديك لا بتيت اكسيون. غندير المغربي غيتقام عليا ب 400 اورو 4000 درهم في الشهر، وقاضي غرض يعني غيديرها ليا ونقدر كاع نتفشش عليه. يعني الا كان القاوري غيدير ليا 6 ديال الدوفيات في النهار، المغربي غنعطيه 4000 درهم، غادي نمرمدو غنبقى عليه خاصني 20 دوفي في النهار، خاصني كدا اكسيتيرا نتفشش. دونك هذا غير مثال مبسط، وانا جد لي ان تو بتي بو فولغاريزي، ماشي هذا هو الواقع كيف ما هو، مي انا شويه بغيت نردو بسيط باش بزاف يفهموا شنو هو السونتر دابيل. راك اسيدي دابا شنو كيطرا او نيفو د المغرب، كاينين دي سونتر دابيل بزاف يعني كاين اللي فيهم اللي مزيانين واللي مثابة شركات اللي يقدر الواحد يدير فيهم اون كارير، يقدر الواحد راه كاين دابا اللي مضارب فيهم 10 سنين 15 عام 20 عام يعني يبني حياته اكسيتيرا. وكاين اللي غير ابارتما في دو مارس ولا ابارتما في شي بلاصه، السيد عنده شويه فلوس شاري بيسيات ودير لي كاسك، واخد اون اوبيراسيون على قد الحال. بحال دابا كاين دي زوبيراسيون اللي تيكونوا معطيين بحال دابا لي فوتوفولتايك اكسيتيرا، وصافي وخدام صافي كيكون بغا يبيض الاموال ديالو ولا شي حاجه. هذاك ما كيكونوش هذوك سو سون با لي موديل كيل فو بروندر في لي سونتر دابيل. والا وهو انا غادي نقول واحد الجمله خاص كلشي يفهمها. خصنا واحد الوقيته نردو انه ضروري كل واحد فينا يدوز من سونتر دابيل ولو لشهر في لا كارير ديالو. كون جو بارل دو سونتر دابيل جو بارل دي غروندز اورغانيزم. انا ما نعطيش اون بوبليسيتي، ما نديرش اسماء باش ما نقولش بوبليسيتي، ولكن كاينين دي اورغانيزم اللي واعرين اللي كبار اللي محترمين اللي بيان اورغانيزي. هذوك بور ما سو سون دي موديل. فاش كتخدم في سونتر دابيل كيولي الوقت هو الوقت، خصك تدخل مع 8 وتخرج مع 12 وتدخل مع 1 وتخرج مع 6. لي بوز لا يخشي عندك ان ماناجر، عندك اون ايكيب. ديجا الواحد كيتعلم لا نوسيون ديال الوقت في الخدمه، كيتعلم لا نوسيون دو ليكيب. عنده اون ايكيب ديال دي بيرسون خصو يعيش فيها، يكون مزيان ليسبري ديكيب، فهمتيني لي زوبجيكتيف اكسيتيرا. الواحد كيولي عنده ان اسبري ديال لا هيرارشي، عنده ان ماناجر، عنده ان ريسبونسابل دوبيراسيون، عنده ريسبونسابل ريسورس هيومان اكسيتيرا. بغا يدوموندي كونجي، بغا يدير شي لعيبه اكسيتيرا، تعرف بلي كاين دي بروسيدور انترن خصو يعمر الدوكيمون يصيفط يتسنى اكسيتيرا. فريمون لي سونتر دابيل هو من واحد الجهه خايبين حيت مشاو بزاف في الكود دو ترافاي او بوان كوصلوا ليكسبلوطاسيون. يعني تيقول خاصك تخدم ساعه وتاخذ 5 دقائق ديال لابوز ديجا عندك ساعه. الكونجي خاصك ابخي 6 موا، كل شهر كتاخذ فيه 1 موا دمي. ولكن هما سيرت هادشي عندهم محسوك وادابطي فريمون او ستريكت مينيموم ديال لو ترافاي. ولكن سانو بيرمي انو باش اننا كنعرفوا الحقوق ديالنا، حيت كاين شي وحدين في شركات مغربيين تيقول لي الكونجي من مور عام وما كياخذوش. كاين اللي ما كياخذ الصالير ديالو حتى لو 15، كاين اللي ما تيخلصهمش كاع كيجمع عليهم بالشهرين وكيبدا يقول لهم تعاونوا معايا. السونتر دابيل كيقول لك جيب هاد لوبجيكتيف غتاخذ هاد لابريم، جبت شي مليار ديال لابريم غيعطيك مليار في لو بروميير دو موا. ما كاينش تسنى صبر معايا اكسيتيرا. المغربي لا ما كيعطيكش هاد لابريم، ما عندكش ان باغيم
في son d'appel tu peux prévoir ton salaire. انا عارف بلي درت 5 ديال لي فونت عندي 1000 درهم ديال لا بريم صافي الشهر الجاي انا ضارب على 1000 درهم غتجيني وكتجيني حيت عندي دي كريتير اتفقتينا في الاول كيطبقوا. هادشي باش زوين لي سون دابيل ils sont très organisés très organisés ils sont très minutieux في الخدمه ديالهم وكيعلموك الخدمه على حقها وطريقه كتولي كيف ما تنقولوا بريغاد فهمتي. هادشي علاش بالنسبه لي سونتر دابيل انا بالنسبه لي خاص كل واحد يدوز ولكن ا كونديسيون يكون ان سونتر دابيل لو رونومي. راه كاينين معروفين ماشي انا غادي نوريهم لكم كاين لي سونتر دابيل معروفين كتدخل كتلقى واحد 10 سنين هو تما 7 سنين 8 سنين شاري طوموبيل شاري دار انفيستي في مارياج ديالو اكسيتيرا. في لي سونتر دابيل عاوتاني الدراري فو بوفي ايفولوي كتبدا كاين اللي بدا غير ضحك من بعد ولا سوبيريور من بعد ولا ريسبونسابل اكسيتيرا داكور. دونك هذا من جهه هاد المسائل كامله اللي قلت لكم ما تلقاوش في الشركات المغربيه. باش نقول لكم الشركه المغربيه اولا ما كتعطيكش لو مينيموم ديالك. ثانيا شويه كيبقاو بحال دابا الا قالك دير لي مثلا 10 لي فونت نعطيك مليون كدير 10 لي فونت ما كيعطيكش مليون. بالنسبه لي بحال غتسرقها ليه ما كيشوفش هو بلي راك تويا تو لي ميريتي راك درتي ان ايفور باش تبيع اكسيتيرا. المهم هادشي كان غير تقديم بسيط لي سونتر دابيل. دابا راهو لي نشوفوا كيفاش انك تدخل لي سونتر دابيل. باش تدخل لي سونتر دابيل الدراري ما محتاجش ان واحد ان كابيني دو ريكروتمون يجيبك تعطيه 300 درهم دير عنده فورماسيون تخلص اكسيتيرا. اول حاجه حيدوا من بالكم نخلص باش ندخل نخدم في شي بلاصه ولو كان سونتر دابيل حيت الدراري نخلص باش ندخل راه بالنسبه لي هنا نعطي الرشوه باش ندخل سي ليكيفالون. وحنا في 2018 ما بقيناش محتاجين لهادشي. ما كاينش شي واحد بيديه انه يخدمك في شي بلاصه ابارتي كومبيتونس. باش نكونوا واضحين الواحد يقدر يحط لك السي في عند شي واحد كيعرفو ولكن هذاك اللي كيعرفو راه ما يمكنليش يدخل اي واحد. راه البيستون تيكون في شي بلايصات معينين في دي بوست معينين مع دي بيرسون معينين. ما يمكنش يكون البيستون في اي حاجه وسورتو في لي سونتر دابيل حيت شويه القضيه مزيره اون فادير. يعني ما كانش عندك ان فرونسي ولا ما كنتش غتزطط وخا بيستوني كتخرج يجريو عليك. واسرع حاجه سونتر دابيل يجريو عليك ما عندهمش اشكال حيت 5000 سيفي كيجيو في النهار. اول حاجه الدراري غتشدوا له السيفي ديالكم غتقادوه مزيان غتقادوه ان فرونسي اللي يكون كوريكت داكور وغتصيفط في لي سيت ديال لي سونتر دابيل ديال بصح. غتمشي بحال دابا هاد السونتر دابيل غتمشي للسيت ديالو مثلا سونتر دابيل اكس غتمشي للسيت ديالو غتلقى كونديداتور غتورك عليها غتصيفط السي في ديالك ساهله. ولا سير لي سيت ديال لو ريكروتمون راه كاين مينارا كاين روكروت كاين بزاف راه فيهم بزاف لي سونتر دابيل كيحطوا سير حط السي في ديالك غادي يعيطوا لك في لو ميم جوغ راه كيعيطوا لك نفس النهار داكور. فاش يعيطوا لك خصك انت تكون موجد واحد لو ديسكور تكون حافظو هاضمو. عرفتي حافظو مزيان واحد التكست كتكتبو في ورقه وتحفظو. اول حاجه غتحفظ اون بريزونطاسيون ديالك انت. Bonjour, je suis Flamme Flamme, je fais ça, j'ai eu ce diplôme-là, j'ai fait cette expérience, ce qui m'a permis d'avoir que ça, etc. هاد لا بريزونطاسيون خصك تكون حافظة هاضمة. علاش فاش كتكون حافظة كتبان بحال كدير بالفرونسي مزيان. شوف كاين دي كيسيون اخرين خصك تكون حافظهم. pourquoi nous مثلا pourquoi vous avez choisi les centres d'appel تكون موجد اون ريبونس واجد عندك في لسانك parce que voilà etc. donc voilà parce que pour moi les centres d'appel c'est un métier dans lequel je pratique la langue et puis ça me permet également de réaliser une certaine estime de soi donc dans le sens où j'aurai des objectifs à faire, j'aurai un suivi professionnel, un encadrement journalier. Ça n'existe pas donc dans notre fonction peut-être et ça permet d'améliorer ses compétences professionnelles par exemple. Pardon. هذا غير اكزامبل ما كنتش موجد راه غير قلت الدراري بوتيتر ماشي هو لا بون ريبونس مي تكون بحال هكا موجد دي باراغراف حافظهم حيت تشوف داك لابيل تليفونيك ما تيشوفش لي كومبيتونس ديالك كيشوف غير التليفون حتى كيفاش غيسمعك الكليان داكور. دونك هذا من جهه فاش كتمشي لونتروتيان ديريكت معاه
خصك تعرف بلي ديك الساعات لو سونتر دابيل اول حاجه كيشوف لا لونغ، ثاني حاجه اش كيعجبهم شي واحد يكون راسو صغير، تبقى اليوم moi j'ai un master, moi je suis là juste pour l'expérience, juste pour intégrer. لا، حتى شي واحد ما غيقبل يدخلك عنده وانت كتقول انا جاي عندك غير باش ندوز بك الوقت. خاصك في لي ريبونس ديالك تكون كتبان très intéressé, très motivé, très dynamique. Pourquoi vous souhaitez intégrer notre établissement? Parce que vous êtes les leaders des centres d'appel. J'ai des amis qui sont passés par votre expérience et qui ont même évolué. J'ai eu sur internet des échos positifs sur vous, c'est pour ça que je souhaite intégrer. Parce que je cherche la stabilité, je cherche un emploi stable, je compte m'engager dans un emploi pour 2-3 ans minimum, pour évoluer éventuellement. La vente, ça m'a toujours intéressé, je suis un profil commercial, j'ai fait ci, j'ai fait ça. Donc, dis-moi bien, bien comme intéressé. Avec un français correct, et toujours utiliser des mots qui sont très très simples. كما شفتوني انا من قبيل وانا كنجاوب ما كنستعملش لا بوليغامي وكنستعمل لانترسيكسيون لا طونجونت وكذا. ماشي تكون انت قاري السيونس مات وتكون قاري الماستر اكسيتيرا تبقى تطلق عليه. راه il se peut هذاك اللي قدامك غير باغ جالوزي غير داك الحسد اللي يجيه من جهه لو نيفو ديالك ما يدخلكش. بور فو دير هادشي اللي كاين الدراري. دونك فو بريباري دي ريبونس مصاوبين. لي سونتر دابيل باش تعرفوا كاينين بزاف ديال لي تيب. كاين اللي كيدير لا ريسبسيون دابيل وهادو قلال شويه، حيت لي زوبيراسيون اللي فيهم لا ريسبسيون دابيل ما كيتعطاوش لاي سونتر دابيل، كيتعطاو غير لي سونتر دابيل الكبار. حيت علاش كي دي ريسبسيون دابيل دي جيستيون دو بورتفوي، يعني باش انا غنعطيك البورتفوي ديال الكليان ديالي تجيريه ليا، حيت فاش غيعيط الكليان خصو يلقى شي واحد في شكل قدامه، فهمتي؟ ماشي نعطيك انا البورتفوي ديالي تخرج لي عليه. دونك هادوك كيتعطاو دي سونتر دابيل لو غونومي تيكونوا كبار شويه، و جينيرالمون صعيب تدخل ليهم. علاش؟ حيت اول حاجه اونتر كليمي فيهم الراحه، حيت ريسبسيون دابيل ماشي انت اللي كتعيط، ماشي انت اللي كدير لي فور كوميرسيال، ماشي انت اللي كدير بزاف د الحوايج، ولكن من جهه اخرى ما فيهمش الفلوس بزاف. يعني جينيرالمون لا ريسبسيون دابيل مكاينلكش تفوت فيها واحد الصالير ديال بلي بريم بكلشي دو 5000 درهم بلي بريم بكلشي، فهمتي؟ هذا من جهه. كاين لا ريسبسيون دابيل، كاين لي ميسيون دابيل. لي ميسيون دابيل هنا اللي كثار بزاف وهي اللي فيها شويه الفلوس. كاين لي ميسيون دابيل يمكن لك ديجاجي حتى المليون في الشهر وماشي بالضروره فيها ستريس، فهمتيني؟ هادو بالنسبه للناس اللي كيقدروا يبيعوا باغ تليفون. والدراري فاش تسموا البيع والشراء باغ تليفون ما تخيلوش بلي خصك تكون انجينيور في لافونت باش تقنع الواحد. راه جينيرالمون الكبر تيكونوا مكلخين بوغ فو دير، وكتعيط ليه باغ فوا كتلقى شي بيعه وشري كدوزها بالضحك. خاص غير يكون عندك شويه لا ريزيستونس او ستريس. سي تري فاتيغون كدوز 600 ابل باغ جور، شويه صعيبه ولكن فاش كتوصلك 6000 درهم 7000 8000 9000 درهم 10000 درهم في الشهر tu te dis que ça mérite. ماشي ça mérite. وكاين واحد لي سونط دابيل اخرين ديال الباك اوفيس اللي ما فيهمش كاع لي زابيل، هادو كيكونوا قلال شويه بزاف و تيكونوا دي زوبيراسيون بريسيز، يعني ديال البنكات ولا ديال لي زاسيورونس اكسيتيرا، ولكن عاوتاني ما فيهمش الفلوس، بارفو ما فيهمش كاع لا بريم، فهمتي؟ وهادشي اللي كاين. دونك نتوما بالنسبه ليا الدراري الا كنتو ما خدامينش ودفعتوا في شركات وما استقات لكمش، سيروا لي سونتر دابيل او موا عمروا الوقت. شي او موا غتحس براسك كتفيق مع 8 وكتخدم وعندك بيرو وكتجي وسي سيريو وكيجيك ان سالير اكسيتيرا، او موا كتحس براسك شويه انسان اون فادير. وسونتر دابيل غادي يعلمك بزاف د الحوايج كيف ما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو، اللي ما غتعلمهم في جهه اخرى واللي تقدر تخدم بهم في جهه اخرى. حيت فاش غتحط نتايا اون طونك بيرسون عندك اكسبيريونس سونتر دابيل في شركه مزيانه مع واحد ما دارش سونتر دابيل، غادي يقول لك مثلا الشيف ديالك خصنا نديرو ان سيستيم اللي نبقاو باش نطلعوا فيه شويه صفر دافير وموتيفيو الدراري. كيفاش غنديرو؟ انت ديجا خدمتي سونتر دابيل، عندك بزاف لي موديل في راسك ديال لي بريم وديال الموتيفاسيون وديال ليكيب اكسيتيرا. اش غتمشي غتقول لي داكشي اللي كنتي كدير سونتر دابيل وتبان ليه بحال شي واحد عالم؟ حيت بالنسبه للمغاربه راه الا قلتي ليه غير ريكروتي باش تهبط لوكو ما كيفهمكش.
بالنسبة لي هو recruter, ce sont des charges de plus. Mais كيفاش يوبلي راه le recrutement, c'est pour minimiser les coûts et augmenter le chiffre d'affaires. هادشي اللي كاين. إلا عندكم دي كيسيون الدراري مازال على لي سونتر دابيل خليهم لي في لي كومونتير، نقدر ندير اون اوتر فيديو. داكور، انا حاولت ندوي اتوغي اترافير على كلشي. خليو لي دي كيسيون que ça soit par mail ولا par des commentaires، وراه جو بو فيغ كاريمون اون اوتر فيديو، ما كاين حتى شي اشكال. وهادشي اللي كاين. شكرا بزاف، ابونيفو داكشي كامل، بارطاجيو اكسيتيرا. الى هاد لا فيديو تعلمتو فيها شويه، واللهم يسير، وبسلام عليكم الدراري.